لا تحمل هم الدنيا فإنها لله، ولا تحمل هم الرزق فإنه من الله، ولا تحمل هم المستقبل فإنه بيد الله. فقط احمل هما واحدا، كيف ترضي الله؟ لأنك لو أرضيت الله رضي عنك وأرضاك وكافاك وأغناك. لا تيأس من حياة أبكت قلبك، وقل يا الله عوضني خيرا في الدنيا والآخرة. فالحزن يرحل بسجدة، والفرح يأتي بدعوة. طابت أيامكم بتوكل على الله.